تخيل كده يا عزيزي المتابع إنك أنت رُحت السينما أنت وعيلتك أو مع أولادك طبيعي جدًا، وخدت التذكرة فيلم كرتون، وطلع الفيلم ده زائد 18 فيلم سبونج بوب سيرش فور سكوير بانس. الفيلم ده ليه عيوب كتير جدًا، وأول عيب وهي إن الفيلم والسيناريو متكررة، وإن الشرير يخسر، وإن قوة الصداقة بتكسب كل حاجة، وتاني عيب وهي الأجندات، وأنت عارف أكيد الأجندات معناها إيه، وتالت مشكلة وهي الفيلم بذات نفسها. طب ما تقول لنا يا مكسيكي حتى قصة الفيلم ما يمكن يغيّروا حاجة. وقصة الفيلم وهي إن سبونج بوب وأصحابه يواجهوا قرصان شرير ويطلعوا مغامرة عشان ينقذوا الموقف، وفي الآخر الصداقة بتكسب. طب ما تورينا يا مكسيكي حتى الأجندات اللي في الكرتون، ما هو مستحيل يحصل في كرتون عائلي. طب بص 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 بقى، عشان أنا هوريها لك وأنا ماليش دعوة، تمام؟ وأكيد في لقطات كتير بس بلاش نوري كل حاجة. طب ليه قصة الأفلام سبونج بوب متكررة؟ بسبب نيكلوديان حلبوا الشخصية زيادة عن اللزوم، ومفيش ابتكار فيها. وكمان مين العائل اللي هيشوف فيلم سبونج بوب؟ طب ليه أدفع فلوس أصلا علشان أشوف عمل سيء ومتكرر؟ طب ليه يا عم أنا أتفرج عليها في أي موقع بينزل فيه أفلامه ببلاش أحسن، وقاعد في البيت ومرتاح؟ يعني تخيل كده تشوف بسيط من غير لبس وتشوف سبونج بوب بالمنظر ده. طب ليه نيكلوديان بتعمل كده، وليه بتعمل عمل سيء لشخصية أيقونية وهي سبونج بوب؟ وهي الفلوس. عارف مستر سلطع اللي بيحب الفلوس والكلام ده؟ نيكلوديان أسوأ منه. نيكلوديان بتعمل أي حاجة علشان الفلوس، يعني لو في فيلم نجح مرة هيعملوا عليه 50,000 مرة. هو أنت مفكر إن هم هيسكتوا والكلام ده لو حد قال إن العمل ده سيء؟ ده أنت غلبان أوي. لأن يا عزيزي المتابع إن فيلم سبونج بوب في 50% عجبه الفيلم و50% ما عجبوش الفيلم، يعني يدل إن الفيلم ده سيء. طب رأيك إيه يا مكسيكي في الفيلم، ونفسك تعمل إيه في الفيلم؟ أول حاجة وهي إن الفيلم ده ما ينفعش للأطفال، أحذركم وبقول لكم أهو ما ينفعش تتفرجوا عليه. وتاني حاجة وهي إن نفسي الفيلم ده تتشال. وبس كده، اعمل لايك وفولو لو عجبك الفيديو، وقول لي في الكومنتات هتكلم عن فيلم إيه. وبس كده وبيس.